لتدخلن المسجد الحرام إن شاء محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا فجعل هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى شهيدا. محمد رسول الله والذين معه ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة
عظيما. صدق الله العظيم.